ازيكم يا جماعه، عاملين يا رب تكونوا بخير ومرحبا بكم في قناه ياستك. في الفيديو ده هشرح الاربع اوامر باقي الخمس اوامر اللي شرحتهم في الفيديو اللي فات. بس قبل ما نبتدي في الشرح يا ريت تدعموا بلايك واشتراك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. نبتدي اول حاجه نفتح تطبيق ماكس. هنكتب امرين التحديث باكج ابديت ونضغط انتر. الامر الثاني باكج ابجريد ونضغط انتر. نبتدي بأول أمر من الأربع أوامر. نكتب باكج انستول نيو فيتش ونضغط انتر. طب الأمر ده بيعمل ايه؟ الأمر ده بيجيب لك معلومات عن جهازك. تعالى كده نكتب الأمر نيو فيتش ونضغط انتر. زي ما حضرتك شايف قال لي اندرويد سامسونج. تمام. تعالى كده نكتب الامر تاني، خلي الشاشة كده عشان كل كلام يظهر. تمام. اندرويد 6 سامسونج كيرن. تمام. ندخل على الامر اللي بعده باكج انستول لول كات. بس قبل ما اكتب الامر ده هكتب باكج انستول روبي بالشكل ده ونضغط انتر. هنكتب واي ونضغط انتر. طب انا كتبت ليه الامر ده؟ عشان الامر اللي انا هكتبه دلوقتي ينزل معاك. هكتب جي اي ام بالشكل ده انستول لول كات بالشكل ده ونضغط انتر. الامر نزل معانا. طب الامر ده بيعمل ايه؟ مثلا في فجلة انت لما بتيجي تطبع كلمة مش بتكون متلونة الكلمة اللي اتطبعت. تمام. فانت بتضيف الامر ده على الامر فيجلت، بتخلي الكلمة اللي انت كتبتها بتطلع ملونة. تعالى كده نشوف. هنكتب مثلا فيجلت يس. تمام. وهعمل العلامة الف دي الواقفة. تمام. وهكتب لول كات. تمام بالشكل ده واضغط انتر. زي ما حضراتكم شايفين كلمة يسا طلعت متلونة. تمام. طب تقدر تعمل ايه تاني بالامر ده؟ تقدر تعمل كمان ان النص ينزل تدريجيا. يعني احنا كنا لما نيجي نبرمج سكريبت بنكتب sleep دوت تايم. تمام. تعالى كده نكتب فجلت يسا العلامة دي ونكتب لول كات داش ايه ونضغط انتر. زي ما حضرتك شايف النص نزل معانا تدريجيا. تمام. تعالوا ندخل على الامر اللي بعده. الامر اللي بعده باكج انستول تي تي واي داش كلوك بالشكل ده ونضغط انتر. الامر ده معروف بيجيب لك الوقت. تعالى كده طيب نكتب تي تي واي داش كلوك ونضغط انتر. جاب لنا الوقت زي ما حضراتكم شايفين. تمام. عايز تخرج من الزيم ده او الصفحة تضغط على كنترول سي، خرج لنا من الوقت. تمام. ندخل على الامر اللي بعده باكج انستول ماس او ام تي اي سي بالشكل ده ونضغط انتر. تمام. اسف في غلط في انستول، نكتبه تاني باكج انستول ماس او ام تي اي في بعد الام اي اعذروني تي اي سي. تمام. وقفت الفيديو عشان كان في صوت. تمام. الامر نزل معانا. طب الامر ده بيعمل لك ايه؟ الامر ده بيعمل لك عمليات حسابيه. طب تعالى كده نكتب الامر ماس
OMATIC بالشكل ده ونضغط انتر. فتح لنا الشكل ده. مثلا انا هكتب 1+1 كتب لي answer 2. تمام. تعالى مثلا نكتب 900 زائد 1000 زي ما حضراتكم شايفين. تمام. لو عايز تخرج برضو من الزيم ده او الشكل ده كنترول سي او كنترول زد. تمام. قال لك ستوب. تمام. وبس دي كانت الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنساش تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. سلام.